السلام عليكم أصدقائي أعزائي الطلبة والطالبات الأفاضل والفضليات. تتمة لديك الشيء اللي قطعت عليه في السابق. هذا الفيديو هذا إن شاء الله غادي نكمل على ديك الشيء اللي بقينا فيه ديال ديك الدياغرام. قبل ما ندخل الموضوع بغيت نقول لكم ما تنساوش دخلوا تابوناو وفعلوا الجرس ديال الإشعارات وبارطاجيو مع أصحابكم وباش تشجعونا باش اننا نستمروا في العطاء وفي هذا. واحد النصيحه تنقدمها من هذا الفيديو هذا بالنسبه للطلبه الجدد، حيت لاحظت شي طلبه تيسولوني عبر ميسنجر تيقولوا لي زعما شنو هي الدروس اللي تتكون في العام الاول. كنصيحه تنقدمها للطلبه الجدد، يعني بالنسبه للطلبه الجدد اول حاجه ديروها قبل ما تبدا القرايه، سير لك الكور ديال السيزيام، الكتاب المدرسي ديال السيزيام ديال التحليل والجبر ديال العربيه ماشي دولي، حيت المقرر ديال العربيه احسن من المقرر ديال الفرنسي. غتبداو اول درس تقراه، اول درس خصك تقراه قبل ما تدخل العالم ديال الرياضيات هو اللوجيك. قراه اتونتيفمون، ما تقراش بالقرايه ديال الباك ود الليسي. القرايه ديال الباك ود الليسي نساها، دابا قرايه اخرى جديده، قرايه جديده تقرا مات كعلم ماشي تقراه كانك دوز الفرض وتمشي بحالك. دونك خصك تقرا داكشي اتونتيفمون، سيتادير تقراه تأنيا وبتمعن وبتفهم وبتفحص. فحصو مزيان. ملي تسالي الدرس ديال المنطق دوز للدرس ديال المجموعات، راه كاين في الدرس ديال السيزيام المجموعات، مور المجموعات دوز للتطبيقات، مور التطبيقات دوز للحسابيات، ملي تسالي الحسابيات دوز للتحليل. في التحليل اول درس تبدا به هو المتتاليات لي سويت. ملي تسالي لي سويت ديال السيزيام راه كاينه الكماله ديالهم في الباك، سير الدرس ديال سويت ديال الباك وكملهم، قرا الدرس ديال لي سويت السيزيام وتبعو ديال الباك. ملي تسالي لي سويت ديال الباك موراهم غدوز للاشتقاق والاتصال، ديك جوج دروس دوله اللي كاينين في الباك، الاتصال والاشتقاق. تنوعدكم بانكم الا درتيو هادشي اللي تنقول لكم راه تضربوا العشرينات، تجيبوا العشرينات، حيت المقرر ديال السنه الاولى تعتمد على هادشي اللي قلت لكم، على هاد الدروس. اللي ضابط هاد الدروس تنوعدكم يجيب العشرينات، وان شاء الله ملي تستأنف الدراسه غادي نبقى ندير لكم فيديوهات فيما يخص هذه المسائل هذه ديال البروميير غادي نزيدوا شي حوايج تعمقوا فيهم، بحال دابا في لي سويت في البروميير غادي تعمقوا، تدخلوا تهضروا على لي فالور داديرونس وتهضروا على لي سويت ريكيرونت، تزيدوا تفصلوا فيهم، قريتوهم في الباك ولكن تزيدوا تعمقوا فيهم وتهضروا على لي سويت ادجاسونت. المهم كاين شي حوايج زايدين، ديك الحوايج اللي زايدين ان شاء الله انا غادي نطرق لهم في الفيديوهات ان شاء الله ملي تستأنف الدراسه. ولكن قبل باش تفهموني وتمشوا معايا في الخط خصكم تكونوا قارطين الباكاج ديال السيزيام، حيت داكشي ديال السيزيام ما يصلحش نرجع له انا، حيت الا رجعت له نبقى فيه ما نساليش. دونك خصك باش تتبع معايا في الفيديو خصك تكون قاري داكشي ديال السيزيام، سينو راه ما عادش تستافد. دونك هذه هي فيما يخص. وكما قلت لكم ما تنساوش تابوناو وفعلوا الجرس ديال التنبيه. دابا حنا مع الدراري ديال الاسكات دابا خليناها في الدياغرام، خليناها في واحد الدياغرام اللي كونسترويناه ابارتيغ ديال واحد لي زيبوتيز اللي تكون عندي جي وجي بريم دو جروب تيلكو عندي واحد لومومورفيزم، عندي واحد لومومورفيزم اف غادي من جي ا فالور دون جي بريم اي اش واحد سو جروب دو جي ديال لونسومبل دي بار. من ديك الشيء تنخرج واحد الدياغرام، ديك الدياغرام نعاود نذكر به نكتبو هو هذا الدياغرام اللي كونسترويناه في الفيديو ديال البارح. الدياغرام هو هذا، يعني غادي من جي ا فالور دون جي بريم، هذا لا لوا ديالها، هذا لا لوا ديالها، وهذه فيغ جي كوسيونتي باغ اش. خلاص كما قلت لكم البارح اش سو جروب ديستانغي دو جي، وهذا تيمشي لهنا. هذا سميناه اف بار، هذا لابليكاسيون سميناها اف بار اللي تتهز لنا اكس بار. اكس بار هذا راه لا كلاس دو اكس موديلو اش فيغ اف بار دو اكس بار ايكال اف دو اكس. هاد ليغاليتي اللي كتبت لكم البارح هنا هادي راه ايغاليتي باغ ديفينيسيون، يعني باغ ديفينيسيون ايكال اف دو اكس، باغ ديفينيسيون اف بار دو اكس بار ايكال اف دو اكس. وهذه هي اف ديالنا، هذه هي اف وهذه هي بي، هذه كيسميوها بي. وقلنا بان عندنا واحد ليبوتيز بان هاد الاش خصها تكون انكلي في الكير دو اف، هاد الاش خصها تكون انكلي في الكير دو اف. لحقاش فاش احتاجتها، لحقاش ملي مشيت تنمونطي لا بيان ديفينيسيون ديال هاد اف، باش مشيت تنمونطي لا بيان ديفينيسيون ديال هاد اف احتاجتها
وضروري خص تكون اش انكليف باش تكون هذه بيان ديفيني. هادشي اللي كاين، هذا هو الدياغرام تيلكو. هذا الدياغرام هذا كوميتاتيف. سي كوا لو دياغرام كوميتاتيف؟ الا لاحظتوا هنايا، يعني الا لاحظتوا معايا، راه اف بار غون بي ايت ايكال اف. اف بار غون بي ايت ايكال اف. هذه شحال واحد ما تيفهمهاش. وشنو تعني الدياغرام كوميتاتيف؟ هذه هي المعنى ديال الدياغرام كوميتاتيف، يعني اف بار غون بي ايت ايكال اف. باش تفهمها تبع معايا، غنمشي نحسب اف بار غون بي دو اكس. هي اف بار ديال بي دو اكس. شنو هي بي دو اكس؟ بي دو اكس تهز لي اكس بار وتعطي له اكس، تهز لي اكس وتعطي له اكس بار. قلنا هذه راه سيتين سيرجيكسيون، هذه سيرجيكسيون كانونيك. سيرجيكسيون كانونيك. عاوتاني هاد كانونيك بشحال من واحد تيسمعها في المات، تيسمع سيرجيكسيون كانونيك ما تيفهمش المعنى ديال كانونيك. هي تشوف كانونيك في المات شي حاجه يعني ناتوريل. وشنو تتعني ناتوريل؟ يعني بار ديفينيسيون ديال هاد لابليكاسيون اللي كتهز لي شاك اليمون اكس تعطي له الكلاس ديالو، بار ديفينيسيون ديالها راه هي سيرجيكتيف. علاش؟ حيت شنو هي سيرجيكسيون؟ كيلك سوا واحد ليماج ادمي ان انتيسيدون. كيلك سوا ليماج، شكون هي ليماج؟ هي اكس بار. ما يمكنلكش تهضر على لا كلاس ديال اكس وهو اكس ما عندكش، دونك ضروري يكون عندي ان انتيسيدون. دونك هذه هي كانونيكمون، سيتادير ناتوريلمون. فوالا فيما يخص هذه المساله هذه، دونك كتعطي لي اف بار دو اكس بار، حيت بي دو اكس هي بي دو اكس غتكون هي اكس بار، هي هذه اف بار دو اكس بار، و اف بار دو اكس بار هي اف دو اكس. اف بار دو اكس بار هي اف دو اكس. دونك هنا خديت كيك سوا هادشي راه كيك سوا اكس ابارتيان ا جي. هنا مونطريت كيك سوا اكس ابارتيان ا جي اف بار غون بي دو اكس ايكال اف دو اكس. دونك اف بار غون بي ايكال اف. دونك لو دياغرام اي كوميتاتيف. كاين اللي ما تيفهمش تيقول لك علاش ديك غون كدا ما فهمناش كيفاش جات، باش نحطكم في داكشي اللي كنتو تشوفوا في الباك. في الباك شنو كنتو تشوفوا في الديكومبوزيسيون؟ في الديكومبوزيسيون تراكب دالتين. كنتو تشوفوا واحد الداله غاديه منين لين؟ غاديه من جي vers G quotienté par H vers G prime. التراكب ديال الدالتين شنو هو؟ التراكب ديال الدالتين هو اللي تيمشي منين لين؟ اللي تيمشي من جي بريم. هذا هو اف، هو اللي تيمشي من جي بريم. وهذه شنو هي؟ هذه بي. وهذه شنو هي؟ هذه اف بار. فوالا دونك اف بار غون بي ايكال اف. هذه هي المساله. دابا لحد الساعه يلاه ذكرت بداكشي اللي درنا في الفيديو السابق، وقلنا بان هاد الشروط اللي تيكون عندي هنايا بحيث هاد اف اومومورفيزم. نعاود نذكر به، راه هو اومومورفيزم دو جروب. الا كان عندي اش انكليفتير دو اف وعندي اف اومومورفيزم دو جروب و اش ديستينغي دون جي، الوغ اون ا ليكزيستونس اي لونيسيتي ديال هاد الاف بار. هاد الاف بار راه اكزيست اي اونيك. اون ا ليكزيستونس اي لونيسيتي ديال اف بار. قلت لكم لونيسيتي ما عادش نمونطريها، ما عادش نبقى ندير كلشي. لونيسيتي مونطريوها لراسكم، تفترضوا كاينه واحد الجي اخرى وتلقاوها تتساوي. لونيسيتي ما مونطريتهاش. فوالا هذا هو الدياغرام اللي كاين دابا هنا. هاد الدياغرام هذا هو. هنا نزيدو نتفلسفوا فيه شي شويه. دابا غادي ندخل في فيديو جديد. هاد الفيديو الجديد هذا غادي نتفلسف شويه في هاد الدياغرام هذا. دابا هاد الدياغرام هذا لي زيبوتيز اللي عندي فيه، عندي اش ديستينغ. الا زدت واحد الكا، واحد السو جروب اخرى كا سي كا سو جروب دو جي. سي كا سو جروب دو جي. الا كانت عندي كا سو جروب دو جي تيل كو كا ديستينغي دون جي، تيل كو كا ديستينغي دون جي. تأملوا معايا شنو غادي يوقع. الا كانت كا ديستينغي دون جي، تأملوا معايا شنو غادي يوقع. عندي كا ديستينغي دون جي وعندي كا. دونك هاد الكا اللي خديت هادي سو جروب كيلكونك دو جي، وهي ديستينغي، يعني عطيت لها ديك الخاصيه ديال انها ديستينغي. دابا الا كانت هي ديستينغي دون جي، دابا الا كانت كا ديستينغي دون جي، هادي بشحال واحد تيشوفها وما تيفهمهاش. الا كانت كا ديستينغي دون جي وكانت كاينه في وسط اش، راها ديستينغي دون اش. علاش؟ سي هادي هي النويطه اللي خصكم
تقيدوها وتركزوا معايا فيها. سي كا inclus dans H. Si K inclus dans H. Alors, K est distingué. Alors, là, مكتوب est distingué. A راها distingué. K راها distingué dans H. ايوا شي واحد يقول لي يفكر فيها قبل ما نقول علاش الا كان كاين في وسط اش وديستانغي هو في الجي. حاولوا بلا قبل ما نقول الاجابه وقف الفيديو وفكر علاش باش تستافد، باش ملي نقول الاجابه تستافد. كا راها ديستانغي دون اش. علاش كا ديستانغي دون اش؟ كا المهم نعتبركم وقفتوا الفيديو وفكرتوا فيها، نقول لكم دابا الجواب. علاش كا ديستانغي دون اش؟ علاش؟ هادي راه مهمه بزاف. علاش؟ لحقاش الا كانت كا ديستانغي دون جي، شنو تعني كا ديستانغي دون جي؟ كا ديستانغي دون جي شنو تتعني؟ تتعني كيل سوا ا ابارتيان ا جي ا اش ا موان 1 انكلي دون اش. الا كانت هاد العلاقه فري لكل pour tout a appartient à J en particulier، quel que soit a appartient à H. لحقاش الا كانت ا كيلكونك في جي راها كيلكونك في اش اون بارتيكولي كيك سوا ا ابارتيان ا اش راه اش ا موان 1 انكلي دون اش. هذه من الاشياء اللي تيقولوا لها السهل الممتنع. دابا الاستاذ يقدر يحطك في امتحان بحال هذه حدا عينيك وما تشوفهاش. هذه هي الصعوبات اللي كاينه في النط. اغلبيه ديال بحال الحوايج تيكونوا حدا عينيك وما تشوفهمش. باش تشوفهم خص تكون عندك نظره بسيطه للامور، ما تكونش فيك ديك التعقدات تتعقد الامور وتتبهر بشي اشياء. الماط النصيحه اللي نقول لكم اللي بغى يمشي بعيد في الماط خصو يصغر راسو وينظر الاشياء بنظره بسيطه. الا كان من الناس اللي تيعقد الامور وتيبقى يبان له راه في شكال وراه هو راه في شكال ولا كذا، راه ما يدير حتى شي لعبه، ما يمشيش بعيد. باش نكونوا كلي حيت الماط علم من بين العلوم. الخاصيه الوحيده اللي فيه خصك تكون هابط نازل الارض، تنزل الطوالع باش تفهموا وباش تمشي فيه بعيد. فوالا هذه المعنى اللي كاين. دونك راه اش ديستانغي. دابا زدنا هاد جوج حوايجات، ان اش ديستانغي و انكلي دون اش. شوف شنو غادي يوقع لداخل. دونك الا كانت كا ديستانغي دون اش، دونك اش كوسيونتي بار كا هي جروب كوسيون. اش كوسيونتي بار كا هذه راها جروب كوسيون. علاش؟ لحقاش راه كا ديستانغي دون اش. راه اش كوسيونتي بار كا راه هي جروب كوسيون. محقين كوسيونتي بها، حيت انا قلت لكم ديك النهار باش نكوسيونتي ضروري خص تكون عندي كا ديستانغي. ديك ديستانغي عندها علاقه تعطي لي لا كومباتيبيليتي. بالنسبه لي ما شافش الفيديوهات السابقين راه هضرت فيهم على لا كومباتيبيليتي، يرجع الفيديوهات السابقين ويشوف هاد لا نوسيون دو لا كومباتيبيليتي والعلاقه ديالها مع ديستانغي. فوالا دونك هذه راه جروب كوسيون، وهذه هي حتى هي راه جروب كوسيون، وهذه هي حتى هي راه جروب كوسيون. يعني عندي ثلاثه دي جروب كوسيون. عندي جي كوسيونتي بار اش، وعندي جي كوسيونتي بار كا، وعندي اش كوسيونتي بار كا، وعندي اش، عندي جي كوسيونتي بار اش، وعندي جي كوسيونتي بار كا، وعندي اش كوسيونتي بار كا. فوالا دابا الا جيت هنايا وخدمتي على هاد الجوج، حيدت هادي وحطيت في بلاصه جي، حيت ما يمكنليش انا دابا باش نحطكم في السياق. شنو بغيت ندير؟ بغيت نكونستخوي اون غولاسيون اونتر هاد لي جروب كوسيون، هاد الجوج. ما يمكنليش نكريي واحد الكوريسبوندونس اونتر لي 3 جروب كوسيون. دونك خصني نبدا بجوج الاولى وعاد نشوف الاخرى لا كوريسبوندونس اللي كاينه. يعني بغيت نكريي اون غولاسيون ما بين هادي وهادي. فوالا عندي اون غولاسيون كانونيك سيتادير ناتوريل اللي غادي يلي من الجي. عندي اوبيراسيون ناتوريل غادي يلي من الجي فيغ جي كوسيونتي بار كا كي اسوسي شاك اكس افيك اكس بار. هنا ردوا البال،
راه هاد اكس بار سي لا كلاس دو اكس موديلو ك. شنو تتعني اكس بار ايكال، كتبوها لي حتى هي، لا كلاس دو اكس موديلو ك. شنو تتعني اكس بار كلاس دو اكس موديلو ك؟ تتعني انني ملي غادي نجي نكتب اكس بار هو لونسومبل دي زيغريك ابارتيان ا جي تيل كو اكس موان ان ايغريك ابارتيان ا ك. هذه هي موديلو ك، تيل كو اكس موان ان ايغريك ابارتيان ا ك. هذه هي المعنى ديال موديلو ك. وموديلو اش تتكون اكس موان ان ايغريك ابارتيان ا اش. وقلنا الا كانت ديستانغي راه تتكون اكس موان ان ايغريك تتساوي ايغريك اكس موان ان، بجوج بهم لي غولاسيون ا غوش ا دروات تتكوانسيداو في ار اش. فوالا هذه هي اكس بار. دابا قلت لكم انا جو سوي اون تران دو كونستروير اون اوبيراسيون اونتر لي زونسومبل، حيت العام الجاي ان شاء الله اللي غادي يدير مات فوندامونتال غادي يقرا في لاجيبر 7. L'opération d'un groupe c'est un ensemble, l'action d'un groupe c'est un ensemble, les groupes opérants, les groupes styles. Donc هذه les opérations خصكم تولفوا تسمعوهم وتفهموا. راه une application راه c'est une opération ولا c'est une ماشي action تسمى c'est une opération ولا c'est une correspondance entre G et G quotienté par H. Voilà. C'est ça. Donc هنايا عندنا هذه عاوتاني حتى هي اوبيراسيون اللي كتهز شاك اكس تعطيه اكس بار. هنا اكس تهزو من الجي وكتعطي له اكس بار. هاد الكلاس ديال اكس اللي غادي يكون هنا غادي يكون لا كلاس دو اكس موديلو اش، لحقاش عندي كوسيونتي بار اش. هاد الكوريسبوندونس هذه هي غادي نسميها هنا بي اش. حيت علاش؟ حيت تهز لي كلاس لي اكس تعطي لهم الكلاس موديلو اش، وهذه نسميها بي كا حيت تتهز لي زيليمون تعطي لهم كلاس موديلو كا. دونك بقات لي هذه هي بيت القصير، هاد لا كوريسبوندونس. دونك يمكن لي نديفيني اون كوريسبوندونس اونتر هاد لي دو زونسومبل. دابا هاد لا كوريسبوندونس اللي ديفيني من هنا خصني نعرف واش غاديه من هنا لهنا ولا غاديه من هنا لهنا، باش يكون عندي لو دياغرام كوميتاتيف. سيتادير شنو هي دياغرام كوميتاتيف؟ سيتادير خص يكون عندي هادي غون هادي اولا هادي غون هادي كتساوي هادي. دونك خصني نعرف السهم واش نديرو هكا اولا نديرو هكا. دونك الا درتو هكا غادي نكون بحال هاد الحاله، غنكون جاي من الجي كوسيونتي بار كا الجي كوسيونتي بار اش، واللور عندي الجي، غنكون بحال هاد الحاله. دونك سيري خصني نيسيسيرمون ندير السهم لهاد الجي، حيت الا درتو الفوق الا درت السهم الفوق يعطي لي هوموجوستومون متقابلين، ما عنديش واحد ديكومبوزيسيون، وهنا عاوتاني ما عنديش ديكومبوزيسيون. دونك ضروري السهم خصو يكون جاي من هنا. دونك شنو تتهز لي هادي؟ تتهز لي شاك اكس بار، يعني تتهز لي شاك كلاس موديلو كا تتليه مع ان كلاس موديلو اش تعطي له اكس بار. دابا بشحال واحد يشوف خوك، وهاد لابليكاسيون حنا نسميوها هادي نسميوها بي كا بار، نسميوها بي كا بار. يعني هاد بي كا بار شنو تدير لي؟ تتهز لي كلاس موديلو كا وكتعطي لهم لي كلاس موديلو اش. فوالا دونك هذه هي لا كوريسبوندونس. دونك هاد لابليكاسيون راها بيان ديفيني، وهادي راه بيان ديفيني، وحتى هادي راها بيان ديفيني. دونك هادي بي كا بار ديفيني بي كا بار ديال اكس بار ايتيغال ا اكس بار. باش تفهموا نقدر ندير هنا اكس بار موديلو اش، ونقدر هنا ندير اكس بار موديلو كا. فوالا هذا هو لو دياغرام، دوزيام دياغرام اللي كونسترويت. وهذا لو دياغرام هذا حتى هو راه كوميتاتيف، سيتادير بيكا غون بيكا بار هاد بيكا بار هادي سيتادير بيكا بار غون بيكا ايتيغال ا بي اش. بيكا بار غون بيكا ايتيغال ا بي اش. هذا هو بيكا بار غون بيكا ايتيغال اش ايتيغال بي اش ايتيغال بي اش. هذه سهله باش تفيريفيها. هادشي تاع كيك سوا اكس ابارتيان جي وتحسب بيكا بار غون بيكا دو اكس وتعطيك هي هذيك سهله بحال الطريقه اللي درنا. خويت معليش نمونطريها. دونك هذا فيما يخص هاد المساله هذه هي. دابا وقفوا الفيديو ونقلوا هادشي هذا حيت عليه مسح.
باش ندير بروميير تيوريم ديزومورفيزم. بروميير تيوريم ديزومورفيزم. البروميير تيوريم ديزومورفيزم لي زيبوتيز ديالها بحالهم بحال ديال الدياغرام اللي عندنا جي جي بريم دو غروب و اف واحد لومومورفيزم دو غروب اللي تيمشي لنا من جي ا فالور دون جي بريم. Alors, G quotienté par le quart de F est isomorphe à l'image de F. G quotienté par le quart est isomorphe à l'image de F. هاد لي زيبوتيز اللي قلت راه ما نكتبوهمش، قيدوهم بحال الاملاء، قيدوهم عندكم ونخدم ديريكت. G quotienté par le quart de F est isomorphe à l'image de F. Voilà. يعني خصني نمونطري بان لابليكاسيون اللي تمشي من جي كوسيونتي بار كير دو اف فيغ ليماج دو اف خصني نمونطريها بانها بيان ديفيني انجكتيف اي سورجكتيف. فوالا. لابليكاسيون اللي تتمشي لي من جي كوسيونتي بار كير دو اف فيغ ليماج دو اف شنو خصني نشوف شنو تتاسوسي لي. تتاسوسي لي شاك كلاس دو اكس موديلو الكير دو اف، حيت الكير دو اف ديستانكي هذيك الشيء تنكونسيونتي به هو اللي تيكون موديلو ليه فيغ هادي نسميها اف. المهم ماشي مشكل نسميها اف، نسميها اف بار. اف بار تتعطي لها اف بار دو اكس بار، وهاد اف بار دو اكس بار حتى هي بار ديفينيسيون تعطي لنا اف دو اكس. بار ديفينيسيون تعطي لنا اف دو اكس. و اف خلاص راه غاديه، قلتها لكم قبيل شفويا، قلت لكم بان اف راها غاديه من جي فيغ جي بريم. اف راها غاديه من جي فيغ جي بريم، دونك ليماج دو اف غتكون انكلي في الجي. عندنا هاد لابليكاسيون اف بار، راها انجكتيف بار كونستريكسيون. عندنا انجكتيف هاد لابليكاسيون بار كونستريكسيون. علاش انجكتيف بار كونستريكسيون؟ لحقاش كيما خديتي اف دو اكس راه عنده اونتيسيدون. علاش كيما خدينا اف دو اكس؟ راه اف دو اكس عنده اونتيسيدون، حيت اف دو اكس فين كاين في ليماج. دونك لي زيليمون ديال ليماج عندهم ان اونتيسيدون فين كاين في الجي. نكتبها هنا اف تتمشي من جي فيغ جي بريم. دابا الا خديتي واحد اف دو اكس كاين في ليماج، سيتادير كاين في ليماج دو اف انكلين. الا كاين في ليماج اف دو اكس، الا كاين في ليماج هاد اف دو اكس الا كان تنتمي لليماج راه il existe واحد اكس واحد اكس ابارتيان à جي تيل كو اف دو اكس يكون ديك ايكغيك ايت ايكال اف دو اكس. الا خديتي واحد ايكغيك كاين هنا راه il existe واحد اكس ابارتيان à جي. الا خديتي ايكغيك ابارتيان à ليماج دو اف راه il existe واحد اكس ابارتيان à جي تيل كو ايكغيك ايت ايكال اف دو اكس. هاد لو اكس هذا اللي اكزيست ابارتيان جي، الا كانت عندي ليكزيستونس ديال واحد ليليمون راه عندي ليكزيستونس دين كلاس، حيت شاك ليليمون راه يمكن لي نهضر على الكلاس ديالو. دونك ايكغيك ابارتيان ليماج il اكزيست. الا كانت عندي ليكزيستونس ديال اكس راه عندي ليكزيستونس ديال اكس بار ابارتيان، ولكن خصني ندير ابارتيان جي كونسيونتي بار الكير دو اف تيل كو ايكغيك ايت ايكال اف دو اكس ايت ايكال اف بار دو اكس بار. فوالا. Donc, cette application F bar est surjective par constriction, c'est-à-dire surjective canoniquement. Voilà, c'est ça. Il y a la surjection, la bien définition, la bien définie. X bar égale à Y bar, bien défini. F bar bien défini. F bar bien défini. Bien défini. Bien défini. لحقاش إلا خديتي X bar est égal à Y bar. شنو عندي؟ Il a x bar est égal à y bar, là, x est en relation avec y. C'est-à-dire, x, y moins 1 appartient à le quart de f. Ou là, x, y moins 1 appartient à le quart de f, c'est-à-dire f de x, y moins 1 égale à e, l'élément neutre de g', e',
c'est-à-dire f de x fois f de y le tout moins 1 égale à e', c'est-à-dire f de x égale à f de y. Ou là, f de x égale à f de y, alors f bar de x bar égale à f bar de y bar, d'où il est bien défini, mais l'injectivité, واش كاينه ولا ما كايناش؟ Oui, كاينه équivalent injectif, équivalent. Donc là, bien défini, là, équivalent. Il a مشيت bien défini, il a vraiment montré bien défini, مشيت l'équivalence. المهم نكتبها ما نزلش عليكم. Alors f ديال x y moins 1 est égal à e'. هاد e' راه هو l'élément neutre ديال g'. وهاد f de y moins 1 شنو équivalent quoi? f de x y moins 1 هو f de x fois f de y le tout moins 1 est égal à e'. هذه هي نضرب هنا في y moins 1 ونضرب هنا في y moins y نضرب هنا في f de y في هاد الجهه ونضرب هنا في f de y. هي f de x est égal à f de y. هي f de x est égal à f de y. Ou f de x égale à f bar de x bar est égal à f bar de y bar. Voilà. هنا خرجت f bar de x bar est égal à f bar de y bar وبقيت جايب l'équivalence x bar est égal à y bar de f bar bien défini et injectif et surjectif, donc il est bijectif. Il reste باش نمونطري بانها homomorphisme de groupe. باش نمونطري homomorphisme de groupe خصني ناخذ دو كلاس، نقول سوا واحد x bar y bar باش كما قلت لكم في الفيديو السابق الا بغيت ناخذ دو كلاس il suffit باش ناخذ دو éléments de G, soit X, Y appartiennent à G, ونمشي نحسب l'image ديال لي كلاس ديالهم f bar ديال x bar point y bar égale à f bar ديال x bar y le tout bar est égal à f de x y. Et comme x f de x y f homomorphisme راه كتبتها هنا f هو راه عندي hypothèse f راه homomorphisme. Donc f de x y غتكون تتساوي f de x fois f de y اللي هي f bar de x bar fois f bar de y bar. De f est un homomorphisme bijectif, c'est-à-dire on a un isomorphisme entre G quotienté par le cœur de f et l'image de f de le résultat ديال premier théorème d'isomorphisme. فوالا غنهضر لكم دابا على الدوزيام تيوريم ديزومورفيزم قبل نشوف بعدا الفيديو بشحال دوزت فيه. واقيلا نوقف الفيديو وباش ما يكونش طويل. او دوزيام تيوريم ديزومورفيزم و تروازيام تيوريم ديزومورفيزم في فيديو قادم ان شاء الله. ما تنساوش تابوناو وبارطاجيو مع صحابكم، يتابوناو وفعلوا الجرس ديال الاشعارات. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.